محبوب شعبك قصيدة مهداه إلى سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله ورعاه. كلمات الشاعر علي الهفيت الشميلي. أسعف لساني لمدحك يا عزيز المقام، واسمح لي بسيرتك في كل وادي أهيم. أنا مواطن يشوفك قدوته للأمام، ويفديك بالروح يا رمز الشموخ العظيم. سلام يا رئيس الدولة ولا وانسجام، واحد من عيالك اللي فيك حبه سليم. ارفع علمك المشرف فوق حد الغمام، يرفل بعز وشهامة ما يعرف الهزيم. انحن تحت رايتك يا شيخ بصمة ابهام، والله ما في صفنا لا خاين ولا لئيم. اعبر بنا البحر تلقانا سفينة سلام، واصعد بنا الجو تلقانا للأعداء جحيم. انحن لعينك يا ابو خالد رصاصة حزام، ومن فوق يمناك واحد نشرات العديم. في حب شعبك يا محبوب الوطن مستهام، تزورهم من صلة وترعى الكهل واليتيم. بينك ومن بين شعبك كل حب ووئام، ما هو جديد العهد يا سيدي من قديم. وحكام سبع الإمارات الشيوخ الحشام، تشوفهم أخوتك وانت السند والنديم. النادر الصارم البتار شيخ المهام، العادل الصادق الشهم الهمام الشميم. الحاني الهين اللين فصيح الكلام، الجامع الكل طيب الكاشف الكل ضيم. جودك يا ابو خالد أشمل من مسيل الغمام، يمناك ما هي بنامل أنت يمناك غيم. سيرتك بدر تجلى في دواج الظلام، وخيرك شرات المطر لابن الوطن والمقيم. في وجه الأعداء أبو خالد شرات الحسام، بتار مسقول ضربة هدتك في الصميم. هيبتك هيبة أسد ولا تحب الخصام، ومن حزمك المنعوج بيسير لك مستقيم. وفعايلك في بن الأوطان 20 عام، ولأبناء شعبك مواقيفك شرات النسيم. قود المسيرة يا أبو خالد عداك الملام، يا راعي الدار والنهج العدال القويم. المجد يوقف لتاريخك فخر واحترام، وانته المدح الفعايل كالأخو اللزيم. نحنا نباهي بكل عربان شرق وشام، ونعبر برؤية سموك كل ليل بهيم. ما قلت غير الصحيح اللي عليه الكلام، في سيدي تاج راسي والحشيم الكريم. ما فيه مثلك ما فيه مثلك بطل يا سيدي والسلام. وابصم على العشر مثلك ما تجيب الحريم، وابصم على العشر مثلك ما تجيب الحريم.